أعتقد أن هذه قضية المؤشرات هذه للبرنامج اللقاح الوطني الموسع، فإننا كمصدرين لهذه فإننا ليس لدينا مؤشرات دقيقة لكل بلد أو لكل محافظة. لا نستطيع أن نفرض على كل دولة أن تتخذ مؤشرا معينا، بل أن هذا يترك للأوطان لتحدد تلك البلاد، كل دولة حاجاتها وتستطيع أن تحدد ذلك المؤشر بناء على احتياجاتها الوطنية. الدكتور شكور، إن المؤشر اللقاحات للتي تي بي تحت أقل من سنة، فإن هذا سيقيس أداء البرنامج بشكل جيد. وأنني أتذكر من تجربتي الخاصة عندما كنت في مديرة، فإن هذه المؤشرات تتغير بناء على الحالة، وإننا نضع أهدافا. نحن نريد مثلا أن نحصل على كما قال الدكتور شكور كل التغطية للقاحات تي تي بي لكل الأطفال تحت سنة واحدة أو تحت 6 أشهر مثال. بعد فترة عندما نتأكد من أن جميع الأطفال وصلوا إلى ذلك المؤشر بشكل كامل، فإننا نغير هذا المؤشر لنكون أكثر دقة. مثلا نبدأ منذ سنة واحدة ثم ننقصه إلى 6 أشهر وهكذا دواليك. هذا مثال فقط. لدينا مجموعة واسعة من المؤشرات للنوعية ثم ننقصها بشكل تدريجي لنكون أكثر دقة حتى نصل إلى النوعية التي نريدها. هذه هي الطريقة التي نضع فيها المؤشرات الحساسة لنقيس أداء البرنامج. السؤال كم سنة يجب علينا أن نحتفظ بهذه السجلات؟ أعتقد أننا يجب أن نحتفظ بهذه السجلات لمدة 3 سنوات على الأقل. أما تسأل عن الأعراض الجانبية، أعتقد أنه لا يمكن أن تضع الأعراض الجانبية على بطاقات تسجيل اللقاحات. نحن لا يجب علينا أن نفعل ذلك، حتى أن تسجيل هذه الأعراض الجانبية تحتاج إلى عملية طويلة حتى تحدد فيما إذا كان هذا عرضا جانبيا دقيقا أم لا. هل هناك أي تنبيهات للأم لتكون حريصة على الابن وتنتبه عليه إذا حصلت له أي من هذه الأعراض الجانبية؟ هل عندك رسالة؟ مسج رسالة؟ نعم. أما يمكن أن نكتب رسالة أو تنبيه للأم ملاحظة، أما أننا نسجل لها الأعراض الجانبية المحتملة هذا لا يمكن أن يحصل. فيمكن أن نقول لها أنه يمكن أن يكون هناك تورمات، يمكن أن يكون هناك أشياء أخرى، لكن لا يمكن أن نسجلها على بطاقة. يكفي أن ننبه الأم.